طيب انا دلوقتي يا دكتور عملت حشو عصب وقال لي دكتور لازم اعمل طربوش. عايز اسال حضرتك، هو الضرس اللي اتحشى قبل ما يحط الطربوش مش هيأثر على الحشو؟ رقم واحد، ألف سلامة مع حضرتك. رقم اتنين، لا، الطربوش مش هيأثر على الحشو. الطربوش بيبقى حماية للضرس وحماية للحشو. أي ضرس خلفي بيتعمل حشو عصب ضروري يتغطى، ضروري يبقى فوقيه كفر. تمام. طيب الكفر ده بقى سواء مثلا حاجه زي الاونلاي، حاجه زي الاندوكراون، حاجه زي الكراون او الطربوش، اي حاجه من الكلام ده يغطي لي السطح اللي فوق بتاع الضرس. ده ضروري عشان يستحمل قوه المضغ بتاعتنا بعد كده. الضرس لما بتحشي عصب بيبقى ضعيف، وبنبقى خايفين ان الضرس هو اللي ينكسر. يعني مش خايفين على الحشو بتاعنا، لا، انا خايف على الضرس نفسه هو اللي ينكسر، لان الضرس بيبقى ضعيف. فلازم اغطيه باي طريقه من الطرق اللي انا قلتها قبل كده دي، عشان الضرس ده يستحمل معايا ويعيش ويكمل باذن الله. انا دكتور محمد نجيب زياده، وده مركز مصر طب الاسنان. لو عندك اي اسئله سيبها لي في الكومنتس ونجاوب عليها باذن الله. سلام.